وسط البلاد وتلقى ان خريطة بلادك مبتوره وسط بلادك، فهذا الشيء غير مقبول بتاتا. انا حاليا في ال synagogue. اللي ما تعرفوش ال synagogue هو المعبد اليهودي ولا المكان فين تيصليو اليهود هنا في مدينة مراكش. هنا ما غنعطيكمش معلومات على المعبد هنا ولا ال synagogue لان الاغلبية تعرفوا ربما، ولكن هنا اللي تال الانتباه هو انا دخلت لهذا ال synagogue هذا. شحال من مرة دخلت ليه صراحه، ولكن ما عمرني رديت البال، ولكن المرة هذه رديت البال لواحد الحاجة اللي صراحة غير مقبوله. انا كواحد من ولاد البلاد، كواحد من المغاربة اللي دائما ادافع باستماته عن الوحدة الترابيه ولا الصحراء وهذا، لقيت واحد الخارطة وقيل واش مرسومه باليد هنا وتتعطي معلومات عن اليهود ديال المغرب فين كانوا عايشين، لقيتها مبتوره، يعني ماشي ما كاملاش. وهذا الصور هذا ولا هذا الفيديو هذا تيوضح لكم ان الخريطة غير مكتمله. واش